عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم بأكلة طيبة وسلطة سريعة لميعة تعجبكم وتدعوا لي عليها. هي عبارة عن تبولة بالكينوا. عوض البرغل حنساويها بالكينوا. الكينوا هو مثل البرغل تقريبا، طيبة كتير، صحية كتير. هلا كتير صار الناس كلها عم تتجه عليها لأنه لها فوائد كتيرة. حنساوي نحن التبولة بتعرفوها انتم شلون نساويها. حنحط عوض البرغل حنحط الكينوا. هذا الكينوا شو سويته؟ غسلته، نعقته، بعدين سلقته بمي سخنة حوالي 10 دقائق، بعدين طفيت تحت النار وخليتها مغطاية ل10 دقائق تانية. هي صارت استوت هلا. عبك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اساسها هو بقدونس المفروم، بدكم بصلة مفرومة ناعم، بدكم بندورة مفرومة ناعمة، بدكم فلفل وملح، حمض وزيت، وبدكم نعناع، وبدكم قرفة شوي صغيرة بدكم. شايفين شلون؟ هلا عبك الله بنحط البصل، بنحط البندورة، بنحط الكينوا، وهلا بنحط فلفل، ملح، شوية قرفة، حمض معلقتين 3، نعناع حطوا لها نص معلقة كبيرة، وبعدين الزيت شي 4-5 معالق. زيت زيتون بده يكون، اوعكم. بعدين بنخلطها. شايفين ما احلاها؟ تعالوا الله يديم نعمه علينا، قولوا امين. هي احلى تبولة بالكينوا، سريعة مثل ما شفتوا، ما بدها شي، مغذية وصحية. ان شاء الله جربوها بيتكم، تعجبكم، تدعوا لي. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واذا عندكم سؤال بعثوا لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.